ابن التمامه، ابن رشيد مبارك. خلاص يا جماعه، المذيعين على نور، عبد الرازق على نور، وسماحه يسقط قابل الادوار. الشوط الاول الزيرة الكروان الجميل عبد الرازق، الشوط الثاني كابتن الجميل محمد سماحه واحمد كمال يترك الميكروفون في ايد امينه، في ايد امينه لاحلى اثنين. مين السيف في الحب؟ القلب ولا العين؟ عبد هو القلب، سماحه هو العين. قال لك القلب والعين لهم خالص وأراهم يد. قبل ما اترك الميكروفون يا عبده، لازم يا جماعه اشكر الجميع اسما فردا. عصام الصديق يا جماعه في الملعب معايا من امبارح بالليل. عصام الصديق يا جماعه، عصام الصديق، كل حاجه حلوه، عصام الصديق. بالاسماء بقى احمد كمال، عماد عيان، عبد الرازق، سماحه، الحبيب احمد عرفات. مليون مبروك يا عرفات، مليون مبروك يا عرفات. سيد عبد المجيد ورجاله، حماده كامل قلبي معاك يا حماده كامل. النهارده بثلاث رئات واربع رئات. النهارده المقصوره يجيب عنها ابراهيم ياسين، ابو هشام الحبيب، قلبي معاك يا ابو هشام خالص، ورق الشفاء، اشفاها يا رب، اشفاها يا رب اختي الحبيبه. الكابتن محمود غزي يا جماعه، غزي، الكابتن محمود غزي، حادثه امبارح، مليون حمد لله على السلامه يا غزي. احبائي الكرام، في الاخير احمد حمود الرفاعي، اوعى تفكر اني نسيك، هيجي لك مسج ويقول لك احمد كمال بيحبك ويموت فيك، انت وابوك الحبيب، صديقي وحبيبي كابتن حموده الرفاعي. الشوط الاول عبد الرازق الى الميكروفون. شكرا للزميل الغالي كابتن احمد كمال. والان احييكم من استاد البجلات، كابتن عبد الرازق يحييكم من استاد البجلات، ونهائي العرس البجلتاوي الذي طال انتظاره في احلى يوم وفي عيد من اعياد البجلات اللي تعودنا دائما وابدا مع بطولات البجلات. اليوم ياتي ختام هذا العرس وبطوله تحمل اسم الغالي كابتن حموده الرفاعي رحمه الله واسكنه فسيح جناته. طرفي لقاء اليوم البجلات والشقيقه من تمامه في مباراه خارج التوقعات، خارج التكهنات. اذا لابد من فائز في هذا اللقاء، ولو انتهى الوقت الاصلي بالتعادل على طول هنروح لضربات الترجيح. التعادل بدون اهداف، بسرعه نروح لتشكيل الفرقتين. تمامه النهارده بيمثلها في حراسه المرمى جول كيبر محمد حامد، قدامه هشام عبد الحميد، وليد نصر، اسلام الشربيني، قدام احمد سامي ومحمود احمد، ونجم الاسماعيلي ونجم من تمامه اللي معاه الكوره اسلام حمدينو. اما على الجانب الاخر لو رحنا لفريق البجلات هنلاقي سيد علي في حراسه المرمى، قدامه عبد الغني ماهر وامير الزناتي او باهي الزناتي، اليوم يلعب في خط الظهر في مركز الباك الشمال مع مصطفى بركات، حماده كامل في خط النص، قدام محمد عبد المحسن بازوكا والامير امير الزناتي. بدايه لاحداث اللقاء، هجمه هنا وهجمه هنا، يا ترى من يحرز الهدف الاول في هذا النهائي الحلم، هذا النهائي العرس اللي تزينت البجلات اليوم لاستقبال احلى جماهير واجمل جماهير اليوم، جماهير البجلات وجماهير من تمامه وكل محافظه الدقهليه. النهارده هتشوف وهتتابع هذا اللقاء، يعني النهارده عبده العالميه، والنهار ايضا الرياضه هتتابع هذا اللقاء، وتغطيه غير مسبوقه على صفحه احمد كمال، عماد عياد، عبد الرازق. انتظروا احلى تغطيه لهذا اللقاء. ده احمد سامي، والبدايه حلوه ايا من التيم التموي، بيعتمد على الانطلاقات الحلوه لمحمود احمد الجناح الطائر اللي عمل مباريات حلوه خلال البطوله، وافضل لقاءاته كانت امام متسلسيل، امام ميت فارس، عمل لقاء حلو قوي. هشام عبد الحميد نجم خط الظهر واحد مكاسب تيم تمامه من هذه البطوله. باقي الزناتي شكل تاني وحاجه تانيه خالص مع المدرب القدير كابتن خالد بركات، قدر والله يوظفوا توظيف حلو قوي لصالح الفرقه. والله فريق البجلات كله اعاد اكتشاف نفسه من جديد، وواصل بركات جهود الشناوي في قياده فريق البجلات. نتمنى واحده حلوه امير، حلوه، الله يلا يا امير. يعني عايزين طبعا الجماهير تتفاعل مع احداث اللقاء في مباراه حلوه
بيحضرها النهارده سياده اللواء احمد الخميسي، وشايفين النهارده حماده كامل بيرسم لوحات جميله جدا جدا النهارده في الملعب، وعامل رمز الشجره باكثر من مره النهارده، عمل كذا نسخه النهارده من رمز الشجره، رمز العطاء، رمز النماء. اتمنى ان يكون فال حلو وفال جميل على كل اهل البجلات ودايره منيه النصر والجماليه ومتسلسل. ده واحده حلوه عند بزوكه موجود برضه النهارده في المقصوره الرئيسيه دائما وابدا معانا، بندعو له طبعا ربنا يديله الصحه على طول. كابتن حسان عبد اللطيف، واحده حلوه معديه ترجع مره ثانيه. برحب طبعا بنجوم متسلسل اللي مشرفينا دلوقتي في ملعب البجلات دائما وابدا، البجلات ومتسلسل في لوحه حلوه بيرسموها بالمحبه جميله حلوه. برافو يا اسلام يا شربيني. اسلام الشربيني بيشيل هدف اكيد، هدف اكيد بيروح من فريق البجلات. صاحي اسلام الشربيني عمل لقاءات حلوه قوي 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 خلال البطوله. يدير هذا اللقاء تحكيميا نجم الدراكسه كابتن محمد عوضين، خبير ماده الرياضيات والتربيه البدنيه، عمل معانا لقاءات حلوه في البطوله. واحده عند امير ترجع مره ثانيه. حماده كامل يقود هجوم البجلات اليوم ومحور ارتكاز في خط النص في هذا اللقاء. ايضا عارفين طبعا جوائز البطوله، كاس البطوله مقدم من الشناوي سبورت، الكابتن ابراهيم الشناوي صاحب محلات الشناوي سبورت اللي عمل لفته طيبه ولفته حلوه. دائما وابدا معودنا الشناوي على مفاجآته الحلوه، وقدم اكبر كاس واغلى كاس لبطوله الغالي كابتن حموده الرفاعي. حموده الرفاعي لعب في جيل كابتن ابراهيم احمد ابو كريم، ومعاهم محمود عوض وكابتن سيد بدر وعماشه، النجوم الحلوه اللي متعونا بالكره الحلوه وسموه الباك الطائر او الباك العصري. عمل طبعا طفره حلوه في كره القدم في البجلات وحبت ناس كتير في الكره. واحده حلوه قوي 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 احمد سامي بيبعتها، ولكن في الاخير تطلع الى خارج الملعب. قدر يحجز لنفسه مكان كابتن حموده الرفاعي ما بين النجوم، وسط كتيبه النجوم اللي طبعا كان في تنافس وصراع كبير جدا جدا لحجز مكان في صفوف فريق البجلات. فضل واقف على رجليه لاخر لحظه والاخر يوم متعلق بالرياضه ويتنفس الرياضه. هم دول نجوم الزمن الجميل اللي بنتنفس من الظهور الحلوه، احلى رحيق واحلى ذكريات جميله بتجمعنا بكل النخبه الجميله لنجوم الزمن الجميل في كره القدم في البجلات. امير الزناتي واخد واحده حلوه. نعيش بقى مع احداث اللقاء. حلو عند باهي الزناتي. يلا يا باهي، عايزين بقى الجمل الحلوه اللي اتعودتونا عليها طوال البطوله. على فكره فريق البجلات من افضل البطولات اللي اداها كانت هذه البطوله، ادى يعني مباريات جميله جدا جدا وحاز اقناع كل المتابعين في البطوله. على طول محمود احمد يغير ملعب حلو عند احمد سامي الهداف الخطير، يلعب واحده ثانيه عند اسلام حمدين والعرضيه منتهى الخطوره وحلوه. محمود يستقبلها ولكن تقلش من على وش رجله وتطلع الى خارج الملعب. شوف الجمل الحلوه النهارده من الفريق التمامي والله بادئين بهجوم ضاغط على فريق البجلات. كابتن ابراهيم الشناوي لو سمح يصعد الى المقصوره الرئيسيه. اللجنه المنظمه للبطوله بيرأسها كابتن عصام الصديقي اللي جمعنا كلنا حواليه طوال لقاءات البطوله، وعمل بطوله من ورد الجميل للكابتن حموده الرفاعي. طبعا بحييه على نشاطه وجهده الكبير مع اللجنه المنظمه اللي بتجمع كابتن ابراهيم ياسين، كابتن عادل بدران اللي دائما وابدا يعني بتقدم له بالشكر على نشاطه الكبير واعاد حيويه واعاد النشاط مره ثانيه للرياضه في البجلات. كان على طول اسلام الشربيني يلعب واحده حلوه عند اسلام حمدينو. اسلام بيجرب احد زواياه ويسدد ولكن من بعيد قوي. اسلام على طول سيد علي حسب الميعاد مركز طبعا. يعني مباراه النهارده محتاجه تركيز كبير من كل اللاعبين داخل الملعب. كل ثانيه بتمر لها ثمنها، كل ثانيه بتمر لها تقلها في مباراه لا تقبل القسم على اثنين، ومباراه للذكرى والتاريخ. اليوم ملعب البجلات يكتسي بكل الاوان من كل ارجاء مركز منية النصر جايين يتابعوا احداث هذا اللقاء. معانا النهارده من الطاهر النجم الكبير كابتن عزيز عطيه صاحب الراس الذهبيه اللي دائما وابدا يعني بحييه على روحه الحلوه بتجمعنا به احلى اللقاءات هنا على ملاعب البجلات. كان على طول واحده حلوه مصطفى بركات اللي عاد خالد بركات مره ثانيه اكتشافه من جديد وعمل مباراه حلوه في البطوله. امير الزناتي يلا يا امير، واحده حلوه قوي على حدود المنطقه وسفاره وفرمان من حكمدار هذا اللقاء كابتن محمد عوضين وضربه حره غير مباشره. يا ترى يا ترى في الاول في هذا اللقاء هيبقى بالفسفوري ولا باللون الابيض؟ تعالوا نتابع مع بعض احداث هذا اللقاء ونعيش الاجواء
كل واحد من الجماهير يتخيل نفسه لاعب في الملعب ويعيش الاجواء مع كل هجمه وكل فرصه بتضيع. تعالوا كلنا نستمتع بيوم حلو، يوم جميل. اليوم البجلات بتتزين وتتجمل من اجل اخراج يوم جميل يليق باسم الكابتن حموده الرفاعي. بازوكا ساحر الكره البجلتاويه، سيبها على طول لباهي، تاني تترد مره ثانيه، الهجمه المرتده لكن على طول باهي دي مره ثانيه، دي خلاصها حلوه وانتو جميله، هوبا يلا فرصه اهي بتضيع من فريق البجلات. يا ترى يا هل ترى الهدف الاول اليوم هيبقى لمين؟ الكل بيسال نفسه النهارده يا ترى البجلات يعني النهارده تصالح جماهيرها في نهائي 10 سنوات او اكثر من 10 سنوات البجلات لم تحصل على كاس في خلال هذا الملعب. نرجع مره ثانيه مع الهجمه الحلوه، حلوه جميله، ولكن على طول سيد علي ركز قوي. عماد عياد والله واحد من النجوم اللي ابدعت في البطوله وتولى لقاءات البطوله تغطيه كبيره وتنظيم رائع اليوم لكل حاجه جميله في ملعب المباراه كلها. طبعا النهارده اخراج جميل من عصام السدي مع كتيبته النهارده كابتن احمد كمال، عبد الرازق، حماده كامل، عماد عياد، وحط طبعا 3-4 خطوط تحت اسم عماد عياد، النشاط الكبير جدا جدا اللي عامله طوال لقاءات البطوله، والمبدع والرجل الخلوق سيد عبد المجيد، ايضا سيد عرفات او احمد عرفات المحامي القضيب، والله النهارده اشتغل وتعب من اجل اخراج هذا الملعب. الميكروفون ينتقل الى الكابتن احمد كمال. استاذ شعب بنشكر برضك ابراهيم الشناوي يا جماعه، طول ايام البطوله بيقدم جوائز خاصه للبطوله، كاس البطوله ده ابراهيم الشناوي. على فكره يا جماعه في الكواليس السيد سمير ابن بجات الحبيب راح للشناوي، الشناوي قال له لا الكاس وقت مني لحبيبي الكابتن حموده الرفاعي. ده الكلام يا جماعه وده الحب. سيد سمير ايضا يا جماعه ما تاخرش حاجه ابدا عن هذا المونديال، وقال لي انا والكابتن عصام الصديق شباك لبيك سيد سمير بن ايدي. النهارده يا جماعه ملعب الاهلي يا جماعه، النهارده الحبيب جمعه خليل، النهارده اقسم بالله الملعب ميه حاضر، فطار حاضر، شاي حاضر، كل دول آل خليل المحترمين، الوفاء والولاء، احلى حاجه حلوه. احمد عرفات النهارده يا جماعه، احمد عرفات ساب مكتبه وكل حاجه، جه معانا محمد سماحه، عبد الرازق. لا يا جماعه النهارده كان فريق عمل حلو يا جماعه، كانت حاجه حلوه يا حبايب الكرام. النهارده يا جماعه كل النهارده يا احمد يا حموده يا رفاعي مونديال رد الجميل، مونديال رد الجميل، السماعات اهداء سماحه، وحده الدي جي اهداء احمد وحيد مانو، كل ده حبا وعشقا وغراما وهياما احبائي الكرام الحبيب حموده الرفاعي. النهارده ايضا الملعب طبعا شاف النهارده الحبيب ابو هشام ابراهيم السدي زياده، اخو الكابتن ابراهيم عصام السدي، شرفنا ومنورنا، بنقول له طبعا طلع وهلا منور. ملعب عروسه يا جماعه، بازوكا حلو يا راجل، خش التاريخ يا مصطفى، خش يا مصطفى التاريخ يا راجل، مين يكسب يا جماعه؟ اي حد يكسب مش مشكله. النهارده يا جماعه الامارات سيد البسطويسي ملعب هزاع ابن زايد ينتقل من العيناويه الى البجلتويه. لسه التعادل السلبي بدون اهداف. مصطفى بركات حط الطريق على طول لبازوكا، عدى وفات بالمهاره بازوكا، وعلى طول معاه كابتن محمد عوضين حكم اللقاء ادى الادفانتج، ولكن على طول ما استفادش بازوكا من الكره اللي فاتت، ادى الفاول على حدود خط النص. لسه التعادل السلبي بدون اهداف يفرض نفسه حتى الان على الاجواء. يا ترى يا هل ترى النهارده البجلات تسعد جماهيرها اللي بتكتظ بهم، والحشود الغفيره النهارده اللي في ملعب البجلات. باقي على طول يلعب واحده، شوف الجمل الحلوه، ولكن لسه ما كملش. والله حاجه حلوه النهارده للجماهير في انتظار الهدف الاول في هذا اللقاء. هشام عبد الحميد احد المفاجآت الحلوه اللي عملها مصطفى المدير الفني لفريق متمامه، عامل والله موسم طيب السنه دي، عمل والله بطوله جميله جدا جدا، وقدر يخرج حامل اللقب فريق ميت فارس. كان على طول واحده حلوه، على طول يعدي اسلام حط صوره حلوه، ولكن برافو يا باهي يلعبها، ولسه ما دخلش في الجيم فريق البجلات. يا ترى يا هل ترى النهارده البجلات تمتع جماهيرها بلقاء حلو ولقاء المصالحه النهارده من فريق البجلات. محمد حمد يقلش واحده منتهى الخطوره،
ولكن على طول التغطيه الحلوه اسلام حمدينو. اسلام عدى وفات، اسلام عدى خط النص، ولكن مصطفى بركات ملك الحركات واللي فاول على حدود خط النص. واقع محمود احمد في اللقطه اللي فاتت. سلامات يا محمود، احد ابنائنا ابناء متمامه، اتمنى له طبعا السلامه النهارده في هذا اللقاء. موجود رئيس كابتن ابراهيم الرفاعي. الفانيلات الفريقين اهدام من مريم طرز للسياحه حاج عبده سيد احمد، والله يعني بشكره على جهده الكبير وروحه الحلوه مع مركز شباب البجلات. وطبعا باسم رئيس مركز شباب كابتن محمد بدران برحب طبعا بكل النهارده اللي موجودين في استاد البجلات، وبصفه خاصه كل الموجودين النهارده في المقصوره الرئيسيه. تاني على طول واحده حلوه اسلام في مساحه حلوه بيعلق واحده ولكن خطيره من طرف خطيره اسلام حلوه، برافو على طول بركات، على طول يغطي تاني باقي الزناتي. والله واحده حلوه للبجلات، عدى وفات باقي بانطلاقه حلوه، وتاني العرضيه البازوكا وضغطه حلوه والله من باقي تروح لبازوكا، عدى وفات بالمهاره وتطلع في الاخير الى خارج الملعب. مفيش فيها حاجه ابدا. بيد القرار كابتن محمد عوضين. التعادل السلبي بدون اهداف. وليد نصر الثعلب التيماوي، وليد يسلمها على طول لاسلام. والله فريق من التمامه بيلاقوا نفسهم حلو في الملعب وانطلاقه حلوه، لكن برافو عبد الغني ماهر على طول ما عندوش هزار وموسم طيب حلو والله عمله عبد الغني ماهر. اداله الدفعه الكبيره طبعا الكابتن ابراهيم الشناوي، نزل وزنه السنه دي 15 كيلو عبد الغني ماهر، وبقى النهارده شايفينه في اجمل فورمه مع فريق البجلات، وطبعا بتمنى له دائما وابدا في نجم البجلات كابتن عبد الغني ماهر. يا ترى النهارده القدر يكون رحيم النهارده بجمهور البجلات اللي متعطش للفوز في هذا اللقاء، ولكن يعني زي ما قال سياده اللواء احمد الخميسي مش مهم عندنا النهارده مين يفوز، لان البجلات ومتمامه دائما وابدا بلد واحده، والكاس ابدا دائما وابدا هيبقى حاجه حلوه قوي هتجمع الفرقتين النهارده في هذا اللقاء. كابتن عصام الصديق كان بيقترح ان احنا نعمل دويتو وتشكيله مختلطه ما بين البجلات ومتمامه، ولكن كنا عايزين تنافس النهارده يكون قوي نمتع للجماهير، عشان كده النهارده عملنا فرقتين البجلات ومتمامه. كان على طول واحده حلوه ملعوبه، حماده كامل، حماده لعبها البازوكا، يلا يا زيكا شوف هتعمل ايه يا زيكا. النهارده احلى ما عندك في هذا اللقاء حلوه، ومحمد حامد والضغطه حلوه تاني، ولكن برافو محمد حامد تاني. فرص سهله جدا بتضيع النهارده من فريق البجلات، والجمهور طبعا متعطش للهدف الاول في هذا اللقاء. باهي الزناتي الى خارج الملعب، صعبه شويه، يرجع يا باهي، خلاص لعبت على طول تاني اسلام حمدينو، يلعبها المحمود، المدفع جه محمود يلعبها حلوه، والعرضه حلوه قوي. ايه الصواريخ ده على طول، محمود يرجع مره تانيه يعبر عن نفسه في هذا اللقاء ويجيب والله تسديده حلوه قوي، ولكن العارضه ترد الكوره اللي فاتت. فرصه خطيره جدا بتروح من الفريق التماوي. باقي الزناتي يلعبها تاني، وشوف الضغط من اسلام عبد الغني على طول بمبدا السلامه، طلعها الى خارج الملعب، ضغط عليه اسلام في اللقطه اللي فاتت، مفيش هزار عنده ابدا عبد الغني ماهر. وليد اعصاب هاديه على طول، تسليم من رجل لرجل فريق التماوي، والفاول موجود على حدود خط النص. فريق التماوي بيلعب باعصاب هاديه النهارده، لكن فريق البجلات لسه لغايه دلوقتي بيبحث عن نفسه في ارض الملعب. الجمهور طبعا متعود منه الجمل حلوه، ومثلث الرعب النهارده اللي مكون من باهي وبازوكا ومعاهم امير الزناتي هداف البجلات هذا الموسم. كل النهارده يعني متعطش لهدف النهارده من النجم الكبير امير الزناتي اللي عمل يعني موسم ما فيش احلى من كده. كان على طول حماده كامل كابتن التيم على الارض حلوه، لعبها عند امير، يلا يا امير، الجمهور كله متعلق النهارده باقدامك الحلوه في هذا اللقاء. امير لعبها ده حلوه، ولكن في الاخير الملعب عموما يعني بدانا هو نلعب كره حلوه وتسليم من رجل لرجل، والجمل الحلوه اللي بيبحث عنها بقى جماهير البجلات. دقيقة واحدة وقت محتسب بدل من الضائع في الشوط الأول، هل يقدر أحد الفريقين يجيب هدف قبل انتهاء الشوط الأول؟ طبعا تفرق كتير قوي. فريق البجلات حمادة كامل
مأمنين والله النهارده كابتن خالد بركات وبيلعب بتوازن كبير. عارف طبعا النهارده انه بيلعب ايضا امام فريق كبير وفريق محترم هو فريق ميت ماما. عبد الغني ماهر على طول يلعب واحده حلوه عند باهي يشوف الضغط من اسلام حمدينو. الاثنين والله لعب مع بعض كتير قوي وفاهمين بعض. على طول بركات يلا يا بركات يا ملك الحركات. تاني لعبه حلوه ولمسه حلوه من محمود. اسلام حمدينو ووليد يلعبها حلوه. برافو يا وليد ولكن على طول